تبدا الحكاية كيف كل حكاية، خمسة ومراية وحنا في ايديها. تكبر البنية وتصير صبية ونور عشية يزين خديها. قالوا ناس بكرية طفلة، أيام بنادم كل حفلة، حفلة تتعدى على غفلة وما يحسش بيها. وتكبر الحكاية كيف كل حكاية، خطوة وثنايا لازم تمشيها. وتقرا وتتمنى تقرب هالحنة، العصفور الجنة اللي هنيها. مخزن مسكر ولا كريم مشومة. وي سمر وصلت؟ يخرج هاني قدام الدار. عايش تشربوا يا جماعة؟ أنا باش نفرح بمرتي المستقبلية سمور، وأنت يا عماد أفرحنا بحلومة عاد. أي معقول، شقال عماد؟ نفرح بيك يا حلومة، مالا لا، déjà سمر ديما تحكي لي عليك، أنا جيت على خاطرك. أي باهي، هو حتى صاحبك لو ديما يحكي لنا عليك. بالباهي bien sûr، وأخيرا تقابلنا الكل العقل. عايش تحب عزيزتي، ايش تحب نهبط لك الدل؟ اي هاو باش نشوف ش عندهم بني. وانتي حلومه شنو تحب تشرب؟ لا لا، انا نحب ناكل مش نشرب، نحب gâteau chocolat. اي gâteau chocolat، اي جيب لها gâteau chocolat وجيب لنا زوز فرشت كان تعمل مزيان. اوه يا ملا فضايح، تجيها قرناط هذا، واه جاتو باش نقسموها. الو يا حلومه، تسمع فيا ولا؟ اي نسمع فيك ونفهم فيك زاده. هي البرشا لا خاطر réseau هكاك وبرا. bon حلومة جيت نخمم نلقاك déjà، ونعرف انت طفلة باهية ودافية وقلبك باهي وارتحت لك وكل شيء، اما يا حلومة راهو يد واحدة ما تصفقش، معناها واحد يخمم بال logique، وانت déjà راك ما تخدمش، وفوق هذا الكل راهو انت نعرف اللي انت بنت دار وعائلة، هذاك علاش لازم الواحد حتى كي باش يعرفك لازم يدخل من الباب. وانا لتوا الحقيقة معناها ما عنديش وما نجمش، déjà ما عنديش حتى باش نجي نخطب. والله معقول كلامك كله معقول، اما انا راهو مانيش مزروبه، ما كنتش ناوية على حاجة توا، كل حاجة في وقتها حلو. وبالنسبة للخدمة يحلها الف حلال، ربي نواب كريم راهو. نعرف حتى الخدمة يحلها الف حلال، في بالي الكلام ساهل راهو يا حلومه، واحد معناها ماذا بيه يكون واقعي شوية. شوف عايش اختي، انت راهو نعرف اللي انت راك عز الناس وطفله حلاوات، و déjà ما عندي فيك ما نقول، فهمت؟ الف ما يتمناك بالرسمي، اما انا راهو ما نجمش، مانيش انا، فهمت؟ والله ارتحت لك فوق ما تتصور معناها، وبالحق ما عليك، اما صدقني كان نقعدوا خيين خير. بربي شوف الزهر، احنا غدوه اتهمنا باش نتقابلوا، وين سمعت خبر حلو برشا. تحكي بالرسمي؟ اي ان شاء الله وجهي ديما مبروك عليك. قول لي خلينا نفرح معاك. bien sûr باش نقول لك، اما مش على الفيسبوك، غدوه نقول لك في المباشر، وهكيكا تفرح لي على قاعدة. مشيت معاك ليلى، بلا demain 11. OK. يلا à demain. ايا يزي ما حكيتها، وقيت باش تقولي على الخبر الحلو. اوه هيا الحمد لله عليك، واه تقول شي ميخو وفقه لا حب يسكت. déjà كنت نستنى فيك باش تسالني. ايا يا سيدي، هذه ما اول مرة نشوفك فيها، وغدوه ان شاء الله اول نهار عندي في الخدمة. البارح مشيت عديت entretien وقبلوني، خدمة طيارة برشا. صار هذا الاخبار الحلو؟ ah bon مش حلو هذا عندك؟ شوف حلو، انا اول حاجة عجبتني فيك حسيتك بنت دار ولا هي مماتك وتقضي مع امك، ما باليش بيك تلوج على خدمة وتحب تخدم، ولا راني ما خممتش فيك. واه سامحني، اش دخل هذا في هذا؟ كيفاش دخل هذا في هذا؟ انا راني ما ساعدنيش مرة تخدم، انسى اللي تخدم ما نحبهمش، نحب مرة تدللني تتلهى بيا وبدارها وبصغارها وبأمي كان غير هذا لا. تعرف والله صدمتني بكلامك، ما جاش البالي تخمم بالطريقة هذه. يي مخي مسكر ومعقد وزاد التحرر، ما هو هكا ما هو هكاك البنات انتوما. وبرا عاد اكتب ب statut أن أتخلى عن عملي وتحرري من أجل الزواج، وبعد عاد تبدا تجري وتجري تلوج على راجل. إيه وين ماشي؟ راك قاعد تغلط في الحديث معايا، رد بالك. ها انا راني لاني من البنات اللي تخمم هكا، ولاني من البنات اللي انت تحب عليهم زاده. انا نامن اللي الراجل والمراة يتكاملوا في برشا حاجات، وكيما المراة تتنازل الراجل زاد يتنازل، كي بداو متفاهمين علاش لا؟ شوف حلوم، سامحني كان حرجت معك اللغة، اما انت ربني باهيه واي واحد يتمناه كما انا ما نجمش. سامحني والله. استنى نسيت حاجة اخرى، مش تحسني كي اختك؟ حتى انا من اللي ريتك قلت الطفلة هذه ذكية. يا طفله اختيني ابعد عليا وخليني، لا بوك يجيني ويولي على الباب يدق. الليلة يا ليل جيت نشكينا ونبوح. وي شكون؟ حلومه بنيتي، انا امك عيشوشه. ادخل ادخل امي عيشوشه، ادخل، مازلت فايقه. انت بيتك هرب عليك النوم وانا ماشية لبيت الراحة، شفت ضو بيتك يشع عرفتك فايق. تي ليه déjà توا هاني كنت باش نرقد، بدا يهز فيا النوم. الساعة هنا نشوف في عينيك محلولة كي الفنجان، مش متاع وحده يكب فيها النوم. شوف بنتي حلومه، انا امك عيشوشه، انا اللي قمتك وانا اللي هزيتك في شوني وريتك تكبر قدام عيني. نعرف ايش يبكيك يا بنيتي ونعرف ايش يضحكك، وانا نشوف في حلومة بنتي قاعدة تذوب قدامي كالشمعة. عليه هذا الكل جا راجل ينجم يعمل فيك هكا حلومة بنتي؟ يا امي عيشوشة متفكرنيش والله، قلبي يوجع فيا، نحس كأنها غصة في قلبي. انا راهو مانيش غيظني حتى واحد فيهم. صار برشا هما. انت محسوب ماكش فايقة عيشوش. انا والله يا امي عيشوشة غيظتني روحي ياسر، للحظة شكيت في روحي، لا عاد عندي ثقة في روحي، وليت في كل مرة نتعرف على واحد نعرف ان هي قبل ما تبدأ. تغلط وتغلط برشا زيادة، كان ما عادش عندك ثقة في روحك بنتي، انسى كان تلقى شكون يثق فيك. شوف بنتي، بنادم راهو هو اللي يعمل قيمة لروحه. عملت قيمة لروحك وحبيت روحك، الناس تقدرك وتحبك. صغرت من روحك تصغر في عينين الناس. خذها نصيحة من أمك عيشوشة وحطها حلقة في وذنك، وزيد فوق هذا ودونه اشنو اللي ناقصك ترى. عدينا اللي لازمني نسألهولك السؤال هذا عيشوشتي، بربي خايبة أنا، ما نتحبش، مانيش مزيانة à ce point، ما نجمش نعجب الأولاد. علاه بنتي تقول هكا؟ مصلي عني بي على بنتي الشه الشه، على من ترضى، علاه ما تعجبهمش ترى. لك عور لساقك مقصوصة، لا حول لا مهبولة، اللطف على بنيتي. ملا أنا حسيلو معناها جيب ربي مانيش لا حولة لا عورة لا سقاية مقصوصة ولا زيد مهبولة زايدة، sinon راه ما فيا ما يتشاف غير هذا، ما نزيد عليهم شيء. من غير ما نطولوها وهي قصيرة، قالوش ناس بكري العروسة فوق الكرسي ما تعرفش شكون ترسي. يا بنيتي مكتوبك يستنى فيك، راه كأنه غدوة ولا بعد عام ولا عامين، مكتوبك يستناك ويجيك وين انت غير سبق الخير ورتح بالك وارمي حمولتك على اللي خلقك. عيش بنتي كي ما يجيش امي عيشوشة. ارتحنا يا بنيتي من هالوجيعة الراس، مخزنة مسكر ولا كريه مشومة. تكمل الحكاية كيف كل حكاية، منامة وغناية تستنى فيها، منامة محلاها ممكن تنساها وممكن كتراها تتخبى عليها. قالوا ناس بكرية صبية طول عمره بنادم في ثنية، سير به الفين حبة هي.